السلام عليكم يا جماعة، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا قاعدة في المطبخ كده لا بيا ولا عليا، ولقيت ولاد الجيران طالعين عليا. بتعملي ايه يا تيتا في صدق النهارده اكل؟ قلت لهم هعمل حمام، انا لسه جاي النهارده من اسكندرية من السفر. هما جايين يسلموا عليا، قال لي حمام لازم نتصور معاكي. معانا بقى كل واحد يا جماعة يقول اسمه بقى. انا ياسين ناصر. ياسين اه ياسين اصلا من سوهاج يا جماعه، وساكن معانا هنا في حدائق الاهرام، وجايين يشوفوني وانا بنضف الحمام. ومعاهم مين بقى؟ الكلب الضيف الجديد اسمه ايه؟ بوتشر. بوتشر. الله، بص يا بسم الله ما شاء الله، الله بص يا اكبر بوتشر. الله اكبر. انا طبعا مش عارفه امسكه عشان بنضف يعني مش عارفه احط ايدي بص يا عليه بوتشر. وايدي مع الحمام. ماشي بص يا بوتشر. ماشي. بص الله يا الله الله، بوتشر. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر الله اكبر. هو ممكن ياكل الحمام ني ولا لا بياكل حاجه مسلوقه. ما ياكلش الحمام ني ولا حاجه؟ بياكل حاجه مسلوقه. بياكل حاجه لازم الحاجه تكون مسلوقه الاول. طب احنا لسه ما سلقناش حاجه. بصوا بقى يا شباب، انا معايا النهارده ايه بقى؟ حمام، شويه حمام حلوين قوي. طبعا انا منضفاهم كويس. وجايبه هنا ملح، هحط ملح عليه عشان هنقعه لمده ساعه. وهحط دقيق يا جماعه عشان الزفاره. وهحط ايه؟ ليمونتين. انا لسه جايه من اسكندريه النهارده، وان شاء الله ان شاء الله باذن الله الفيديو ده هيتذاع يوم الجمعه، يعني بعد 4 ايام. بعد 4 ايام من دلوقتي ان شاء الله هذيعه الجمعه او السبت يا جماعه. طبعا احنا اصلا بالليل، والحمام ده هيتنضف وهيتحشى من بالليل. بعمل حمام حلو قوي يا بنات، والله العظيم بجد. يعني مش عايزه اقول اسم اكبر واحد بتاع حمام في مصر، والله يعديه والله بجد، مش عشان انا اللي عاملاه، لا والله العظيم. طبعا هعيد عليه تنظيف تاني وغسل تاني، بس هنقعه كده شويه، يعني نص ساعه ولا حاجه، ان الحمام رقيق، جلده ولحمه رقيق، يعني ما ينفعش يقعد ساعه. في الخل اهو، حطيت الخل والدقيق والملح والليمون وهسيبه. ودي الكبد والقوانص يا بنات هغسلها وهنقعها برضو في شويه خل لمده مثلا نص ساعه ولا حاجه بس. وهقطعها عشان هنعملها بكره مع الفريك ومع الرز اللي هيتحط جوه الحمام. هم قالوا لي يا تيتا احنا جايين لك عشان نتصور معاكي ونشوف انت بتعملي اكل ايه. انا كنت خلاص عملت النهارده الاكل بتاعي النهارده، كنت عامله كفته وحاجات من دي، والحمد لله ايه ما لحقوش حاجه بصراحه يعني. فان شاء الله باذن الله بكره نعزمهم ان شاء الله. هم عايزين مني اعمل لكم ايه يا شباب؟ اعمل لكم ايه؟ حمام. لا حمام وايه تاني؟ انت قلت لي اعملي لنا ايه؟ جيلي كولا. جيري كولا. هنعمل لكم يا جماعه جيري كولا. حمام وجيلي كولا. خلاص هنعمل لهم جيري كولا بكره ان شاء الله باذن الله. حمام ما وعدكوش. بص يا بوتشر. ماشي. يلا اعمل باي بقى، خليه يعمل باي. يلا باي. بقول لك يا جماعه، لما بيسمع موسيقى بيرقص او بتق يا ست ولا راجل؟ عشان ما بعرفش الكلام. ذكر يعني راجل صح؟ هي راجل يا جماعه، بس بقول لك لما بيسمع موسيقى بيرقص. بس انا ما عنديش حاجه تعمل موسيقى هنا بصراحه. صح كده يا معاذ؟ صح يا ياسين؟ يلا خلاص كده احنا هنقفل على الحمام كده، وان شاء الله باذن الله وانا بحشي الحمام هصوره لكم ان شاء الله باذن الله، بس بعد ساعه ان شاء الله من دلوقتي. استودعكم الله يا جماعه لغايه ما نخلص الفيديو كله ان شاء الله. السلام عليكم. هي مامتك عارفه ان انت هتتصور معايا؟ وانت يا سيف انت ومعاذ عرفت بابايا. قال لك تصور؟ قال لي ماشي. خلاص ماشي. وانا كمان سعيده بكم والله. شكرا يا جماعه. بعد يا بنات ما غسلنا طبعا شلت منه الخل والحاجات دي، لان ما بيغيبش كتير في الخل. بعد ما نقعته بغسله زي بقى يا بنات الحمام. بعمل ده كده عشان انضف الحته دي اللي هي ممكن الاقي فيها حاجه، يعني ممكن الاقي الزور الرفيع ده اللي بيطلع يا بنات، بس طبعا انا شايله كل حاجه. ماشي. دي كده خلصت. هنجيب واحده تانية، طبعا انا مخليها زي الفل اصلا قبل ما اصور معاكم. بصوا يا بنات، بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بقى يا بنات كده لغايه ما الميه تنزل من الزور هنا كده، يبقى كده صح. يبقى مفيش حاجه كده ايه سداها. كده خلصت. كل الحمام بالشكل ده يا بنات. شايفين الزور من هنا لازم يتغسل كويس، عشان ده اللي بيتحشى يا بنات. ممكن تلاقوا فيه ذره، ممكن تلاقوا فيه زلط طوب، على زي ما الحمام واكل بقى.
لكن كده بقى انا بضمن ان هي ايه خلاص ما فيهاش اي حاجه خالص اهي، نضيفها زي الفل. خلاص كده بشيلها اهوت. خلاص كده كمان واحده تاني يا بنات. شايفين؟ بصوا يا بنات دي بحطها كده، الميه بتيجي بتملى المكان ده كده، بمد صباعي فيه. طبعا التليفون بيجي عليه ميه. شايفين بقى يا بنات؟ هشيل منها ايه بقى؟ الزور. يعني الزور ده انا ما كنتش شايفاه اكيد، هنشيله. ايه اللي خلاني اشوفه بقى دلوقتي؟ الميه. الزور اللي هو ده يا بنات. طبعا هعيد عليه كله كده، اللي فيها الزور هيتشال يعني. بمد ايدي هنا يا بنات من عند الراس، من عند الرقبه يعني. شايفين الزور بيتنفخ ازاي؟ شايفين يا بنات؟ بطلع ايه منه؟ حتت من الزور. غير بقى شعرايه، ريشايه، ريش، اي حاجه بقى بيتشال بيتشال. طبعا ده كله هيتعاد عليه تاني. هعمل معاكم كمان واحده بس وايه واعمله كله لوحده تاني بقى. شايفين يا بنات؟ شايفين الريش ده برضه هيتشال، الاسود ده كل ده هيتشال. غسيل الحمام يا بنات. شايفين يا بنات هي بتتنفخ قد ايه؟ المفروض ان احشيها رز او فريك زي ما انتم شايفين كده. شايفين بصوا قد ايه؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. هيتغسل بالشكل اللي انتم شفتوه ده 3 4 مرات يا بنات. بس عشان ما اطولش عليكم الفيديو هريحكم شويه يا بنات. مغسلنا الحمام حلو جدا وصفيناه. هنا جبت بصل في الكبه. طبعا انا عامله كميه بصل وعامله فلفل حامي وهعمل جزر كمان بس لسه مش دلوقتي. الفريك لسه بنقوع اهو في ميه بقاله اكتر من ساعتين كده. هضرب البصل في الكبه وارجع لكم تاني. وبعد يا بنات ما ضربت البصل في الكبه هكرمله. النور قطع عندنا يا بنات دلوقتي. مش هعرف انا اضرب بقيه البصله. هضربها دلوقتي. انا علشان اكرمل البصله دي من غير ما احرقها لازم احط فيها شويه سكر. وبعدين يا بنات جينا بقى الحمد لله الكهرباء جت الاول، وبعدين جيت هنا عند البصله. خلاص ضربناها في الخلاط الحمد لله رب العالمين. هحط يا بنات شويه سكر يعني عشان اكرملها من غير ما نحرقها، يعني تاخد اللون المكرمل من غير ما تتحرق. هنقلبها كويس يا بنات. هنقلب السكر في البصله على طول، هياخد لون ويتحمر على طول. بعد البصله يا بنات اللي حطينا فيها السكر بنكرملها وبنحطها الوقت في الزيت وبنقلبها على البوتاجاز دلوقتي. ده بقى اخر حبه بصل حطيت فيهم جزر وفلفل حامي واحط فيهم البهارات. ده بقى ايه اللي هيتحط بعد ما البصله التانيه تتكرمل وتتحط في الرز. بصوا يا بنات انا معايا بهارات. هتقولوا بهارات كتير، هي مش كتير ولا حاجه والله. هيل مطحون يعني يا جماعه، حبهان مطحون. الاضاءه مش حلوه هنا. حبهان مطحون يا بنات. وده البنجر اللي احنا كنا عاملينه مع بعض بودر. بعديه على طول برضو الكركديه اللي احنا كنا عاملينه مع بعض هنا اهو. وبعدين شويه سماق وشويه قرفه وشويه. وده الاصفر ده هو اللي هو بهارات الهنديه بتاعت الفراخ والطيور. شويه فلفل اسود، شويه كمون، شويه ملح. شايفين يا بنات البنجر اللي احنا عملناه مع بعض جميل قوي. هو والكركديه الاثنين. عشان كل ده عشان يدي لون حلو ويدي طعم حلو وبعدين مفيد يعني. مفيد وبيعالج حاجات كتيره قوي غير الانيميا، غير بينقي الدم، مضاد للسرطان، حاجات كتير يعني. دخلت كل البهارات مع البصل يا بنات. هضربه في الكبه وارجع لكم تاني. بعد يا بنات البصله ما اتكرملت بالسكر اهو. البصله اهي التانيه اللي احنا ايه ضربينها بالبهارات. شوفوا لونها جميل ازاي يا بنات. جميله جدا جدا. الكركم والكاري عامل شغل حلو قوي ولون حلو قوي. هنحط كله على بعضه كده.
وهنقلبه كله في بعضه كده يا بنات. زي ما قلت لكم يا بنات، قلبت البصله اللي هي المرته اللي هي بالجزر والفلفل الحامي والبارد على البصله اللي انا مكرملاها على الرز اهو. دي حشوه الفراخ يا بنات، هقلبها في بعضها وارجع لكم تاني. بعد ما حطينا يا بنات الخلطه الجميله قوي دي، حطينا الرز خلاص، هنصفي الفريك برضو. يقول لك اعمل الفريك برز اعمل الحمام برز او بفريك. لا، انا بعمل الحمام يا جماعه بالرز على الفريك اهو. بصفيه كويس جدا بالمصفى اهو يا بنات، زي ما انتم شايفين كده بالمصفى. خلاص كده هقلبه وارجع لكم تاني. وبعد يا بنات ما حطيت الفريك كمان فيها، هحط بقى شويه ميه. انا ما عنديش ميه للاسف مغليه، فهحط ميه من الحنفيه عادي كده يا بنات. يعني هحط قيمه كوبايه ونص ميه واسيبه يستوي نص سوي عشان نحشيه بقى في الحمام. كده انا هغطي على الرز بتاعي يستوي، الرز بالفريك والبصل المرتة والبصل المتكرمله وكله مع بعض وبالبهارات بكله، وارجع لكم تاني بعد ما يخلص خالص. يا بنات نسيت احط الكبد والقوانص في البصله قبل ما احط الفريك والرز، فعادي ملحوقه يعني. هنلحقها هنا دلوقتي وهنقلبها ان شاء الله باذن الله، ونغطي عليها كلها مع بعضها عشان بيبقى بالكبد والقوانص يا بنات. طبعا الكبد بتبقى سليمه، لكن القوانص بقى بقطعها يعني. هغطي على الحله بتاعتي ولما تخلص نشوفها مع بعض. بعد يا بنات ما رجعت لكم، انا كنت عملت شويه مع نفسي كده قلت اعمل حاجه بسيطه قدامكم. طبعا بعد ما بحشي الحمامه كده من هنا ومن هنا، بقفلها ازاي يا بنات؟ كاني ماسكه ابره خياطه وبخيط. بسم الله الرحمن الرحيم. بضمها على بعضها كده وكده يا بنات، خلصت اهي في ساعتها. وباجي عند الرقبه برضو بسم الله ما شاء الله مليانه اهي، واجيب واحده خله برضو واعمل في الجلد الاول وبعدين ادخلها جوه عظم الرقبه زي كده يا بنات. كده خلاص. همسك واحده تانية بقى احشيها من الالف اللي هي زي قدامكم اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الرز بالفريك بالكبد بالقوانص يا بنات، بكل حاجه، بالجزر بسم الله ما شاء الله، والبصله مكرملينه عشان نطلع اللون الجميل ده يا بنات. حلو قوي اللون وبيبقى طعمه جميل قوي في الاكل. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله. بصوا يا بنات، بزق كده عند الرقبه من جوه، بجيب الجناح لورا كده، الجناح ده بيبقى لورا كده، وازق بصباعي كده لحد ما املى الحته دي. يعني الحمامه الصغيره تبقى كانها كبيره. طبعا الرز والفريك ده يا بنات انا كنت مبوشه الفريك لمده ساعتين ونص او 3 ساعات، ماشي، بيزيد عن الساعتين يعني، وممكن ساعتين عادي. وبعد كده بحطه مع البصله ياخد نص سوي. شوفوا بقى لما ملدي خالص اهو، هعمل ده بقى وخلاص كده. ياخد نص سوي يا بنات مع الرز مع كل حاجه عشان كله يقط من بعضه، يعني ياخد طعم بعضه، بيبقى حلو قوي قوي. الرز ده جميل جدا مع سلطه الطحينه بقى، مع سلطه الطماطم برضو بيبقى بسم الله ما شاء الله. خلاص يا بنات، هجيب الخل فين اهي. شوفوا يا بنات بسم الله ما شاء الله، اي حاجه بطلع فيها بدخلها تاني بسم الله ما شاء الله اهو. واجيب اضمها على بعض كده بايدي واخيطها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله يا محمد.
واجي من هنا برضو يا بنات، واخد ايه غرزة برضو عشان الرز اللي في الرقبة ما يطلعش، باخدها جوه العظم بتاع الرقبة يا بنات. دي خلصت خلاص اهي. طبعا الحمام يا بنات ما بيستحملش، يعني رقيق قوي، مش عايز سرعة. انا بعمله وانا مستعجلة، فممكن اقطع حاجة ولا حاجة. بسم الله. شوفوا اللحمة صغيرة ازاي، هتشوفوها الوقت لما تخلص. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بحط كده يا بنات وايه، وبزق بصباعي لجوه. بصوا اهو. ده بقى لما يتعمل على بيات بقى وتحط في التلاجة، تبقى عايز تاكل على العظم قبل اللحم. بس هو طبعا غلط، يعني غلط. عظم الطيور يتاكل على فكرة، عظم السمك ممكن، عظم الطيور لا، يضر العظم بتاع الانسان على طول. والله اعلى واعلم، كانوا بيقولوا لنا كده واحنا صغيرين يعني. بس يقولوا عظم الطيور ما حدش يكسره بسنانه. عظم السمك عادي. شفتوا بقى يا بنات، كانت صغنونه قد ايه في ايدي، كانت قد العصفور، بقى دلوقتي قد الفرخه الصغيره. بصوا يا بنات، بسم الله ما شاء الله، شايفين المنظر جميله ازاي. ممكن تاخد كمان على فكره، لو هتسلقوها في ميه، يعني لو هتتسلق في ميه عادي برضو، بس انا هحطها في كيس حراري جوه الفرن. فرن بوتاجاز، فرن غاز، فرن بلدي، اي فرن. بصوا يا بنات، هنسمي الله ونعمل بالراحه كده. بسم الله، عشان ما تقطعش معانا، عشان انا اتقطعت معايا واحده، خساره. الخله ضعيفه جدا جدا في ايدي، بتتقطم الخله. شايفين الخله؟ معلش، هنعمل خله تانية. المفروض الخله دي يا بنات لما تجيلنا نشتري، يعني نشتريها قبل ما نعملها في الحمام، ننقعها في ميه. انا للاسف ما نقعتهاش في ميه، ننقعها في ميه عشان تجمد شويه. هخيطها من جديد اهو، عشان الخله اتكسرت. عادي خالص، مفيش حاجه توقفنا اهو. اهي يا بنات، خلاص كده خلصت اهي الحمامه معايا زي الفل اهي. خلي الرقبه ورا. هقفل برضو من هنا. على فكره كان ممكن تاخد رز تاني، بس انا ايه، ما حطيتش رز تاني. شايفين الرقبه دي يا بنات اهي، بلف الجلده كده وراها، باخدها غرزه الجلده، واقوم بدخلاها في الزور نفسه في العظم اهو. عمر ما يتفك يا بنات اهو. وبعد ما تتسلق، بعد ما اطبخها بكره ان شاء الله، هوريها لكم جميله جدا جدا. اخر واحده اهي، وهقفل معاكم. انا طبعا عملت كل الحمام لوحدي علشان ما اطولش عليكم الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم اهو يا بنات اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بقى وانتوا بتعملوا كده يا بنات، طبعا على طول ذكر الله بقى. عايزين اكلكم يبقى حلو، على طول ذكر الله يا بنات. استغفر الله العظيم. نستغفر بقى، نذكر الله كتير، ندعي لبلدنا وندعي للناس وندعي لنفسنا ولأولادنا. بس هو طبعا مفيش احسن من ذكر الله يعني. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفوا الحمامه كانت صغيره خالص والله، كانت قد العصفور في ايدي. عشان ما اطولش عليكم بقى كده، كفايه قوي الحمد لله رب العالمين. اهو طلع الجناح ورا، والجناح التاني ورا. هي عايزه تاني الصراحه، معلش يا بنات عشان هي عايزه تاني. بس بزقه هنا. شوفوا خد كميه كبيره تاني ازاي. الرز ده مش مطبوخ يا ولاد، هو والفريك معمول نص سليق.
اللهم صل وسلم عليك اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. بصوا يا بنات اهو، وهنقفلها كده بصبعنا. يا رب يا رب الخله المره دي بس ما تعملش حاجه. انا هحاول بالراحه. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلت لكم يا بناتي بنقع الخله ما تعملوش زيي في شويه ماء الاول. قدر ولطف الحمد لله اتقفلت زي الفل اهي. عمليه جراحيه تمت على خير الحمد لله رب العالمين. هنيجي هنا للزور المفتوح ده وهنقفل ايه كده يا بنات اهو، واقوم مدخلاها جوه العظم بتاع الزور نفسه او الرقبه يا بنات اهو. اللهم لك الحمد والشكر يا رب حتى ترضى. اهو يا بنات الحمام اهي، وخلصت كميه الحمام بتاعنا الحمد لله رب العالمين. الرز اللي اتبقى ده يا بنات انا مش هرميه، بحطه في الفريزر في كيس ليوم تاني بقى. ممكن نحشي بيه فراخ، ممكن نحشي بيه حمام، ممكن نحشي بيه اي حاجه احنا عايزينها من انواع الطيور يعني. خلاص هنقول لكم ان شاء الله نشوفكم على خير. ده هنبيته في التلاجة والصبح نطبخه ان شاء الله. هنبقى معاكم خطوه بخطوه يا بنات. حطيت الحمام في التلاجة بالليل، واحنا دلوقتي الصبح هطلعه من الكيس اللي كان في التلاجة واعبيه في الاكياس الحراريه يا جماعه اللي هي فيليكون دي، والشريط بتاعها اهو اللاصق اللي بيقفل بيها يا جماعه، وهدخلها الفرن يعني ان شاء الله باذن الله. انتوا معايا خطوه بخطوه. ما حطيت الحمام في الكيس الحراري كده جوه الصينيه. طبعا بعمل فرق بينهم عشان كل واحده تاخد حمارها مظبوط. هنا حطيت الحمام اهو برده نفس القصه، بعمل فرق. وهحط في كل صينيه او في كل كيس يعني كوبايه مرقه. هنحط يا بنات في كل بسم الله الرحمن الرحيم مع كل كيس حمام كوبايه واحده بس من المرقه وهربط الكيس كده باللاصق بتاعها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين يا بنات اهو، شايفين بابا هو بيزعق باللاصق بتاعه كده اهو كده يا بنات. وزي ما قلت لكم بين كل واحده وواحده فرق يعني عشان تاخد ريحتها في التحمير. طيب هي كده الصينيه خلصت؟ لا، هنعمل ايه بقى؟ هنحط كوبايه ميه في ارضيه الصينيه. هي مش عشان لا دي ميه الشوربه بس يا بنات اللي جوه الكيس اللي هيستوى بيها اللهم صل على النبي الحمام. طيب الصينيه التانيه بتاعتنا هنعمل فيها ايه؟ نفس القصه. كوبايه شوربه اهي ماشي، وهناخد شريط من اللاصق اللي بيبقى مع الفيليكون وبعد كده يا بنات نفس القصه. بعد ما حطيت انا حطيت هنا شوربه ولا لا؟ حطيت شوربه فخلاص راحت اتايه والله. هنمسك الكيس يا بنات كده وبالشريط، ولو ما فيش الشريط ده يا بنات عادي بنربطها عادي خالص ما يجراش اي حاجه اهو ماشي اهو. وزي ما قلنا فرق بين دي ودي عشان كل واحده تاخد حمارها براحتها. وهحط في ارضيه الصينيه هنا كوبايه ميه اهو ماشي، وهدخلهم الفرن بتاعي ولما يخلص هنشوفه. هنا بقى الفرن يا بنات اهو، بعد ما عبيت الحمام في الاكياس وحطيت الشوربه، كل كيس خد مج شوربه وكوبايه ميه تحت في الصينيه، دخلتهم الفرن اهو. هوطي بقى الفرن واسيبه لغايه ما يستوي ونتفرج عليه مع بعض. بقى شوف يا بنات هنا الحمام بتاعنا خلص ولا لسه؟ شايفين يا بنات اللون جوه الكيس تحفه. بسم الله ما شاء الله. شايفين يا حبايبي؟ الله اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شايفين اللون جميل جميل كده. خلص الحمام معانا اهو. شوف الكيس التاني. شايفين يا بنات؟ يا رب يكون واضح. اهو شايفين يا بنات اللي جوه الكيس بسم الله ما شاء الله جميل جميل جدا واللون تحفه. انا بس هسيبه كمان دقيقتين ولا حاجه كده ياخد لون غامق شويه عن كده واطلع على طول. هو الحمد لله خلص كده معانا، وهتشوفوه بقى هو على المطبخ بقى بعد ما يطلع خالص وافتح الاكياس. وبعد الحمام بتاعنا يا جماعه مقرب يخلص، انا حطيت فحم اهي، قلت ياخد ريحه الايه عشان يبقى مشوي بقى على الفحم، يعني كانه مشوي على الفحم. طبعا هو بعيد كل البعد عنه عشان انا عارفه ان هو ضرر، هي الريحه بس. حطيت الفحمه بحته الليه في الفرن
ولعتها اهوت، وايه قلت ياخد ريحه شويه بسيطه كده، مع انه هو في الاكياس، بس ان شاء الله هياخد ريحه بسيطه من الفحم. بسم الله الرحمن الرحيم يا بنات، يلا هنفتح على الحمام اهو. طبعا سخن جدا طالع من الفرن. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين بقى اللون وجماله؟ بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. طبعا ده مشوي يا بنات، محشي مشوي، يعني مفيش حد بيعملها، والله ما في حد عملها قبل كده، محشي ومشوي. يا جامد انت يا فستقة يا جامد. مي بنتي بتصيطني اهو سخن. هنطلع بس بسم الله الرحمن الرحيم. انت هتدوقي؟ لا ما تدوقيش، انا هدوق انا. بصوا يا بنات، بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش عارفه اطلع والله، سخن جدا، معلش هنسيبه يبرد شويه ونرجع لكم تاني. بعد يا بنات الحمام بتاعنا ما خلص باللون الجميل ده، والله الكاميرا ظلماه يا بنات، والله ظلمه اللون بتاعه تحفه، طالع من الفرن طبعا. والطحينه هي اللي احنا عملناها مع بعض قبل كده يا بنات، جميله جدا جدا. الطحينه في البيت حلوه قوي، اعملوها كلكم. انا عملتها لكم مرتين، عملتها لكم بالطحينه الحمراء مره وبالطحينه البيضاء. والله العظيم فعلا الكاميرا ظلمه الحمام، ظلمه الصوره والله. فألف هنا وشفا على اللي ياكل هنا، وألف هنا وشفا للي يعمل زينا، وربنا يطعم الجميع من كل خير يا رب. بحبكم في الله، يا رب تكونوا استفدتوا النهارده. تحياتي لكم، فستق الجعلي، السلام عليكم.